اليوم السبت وغادي نمشيو لسوق الدراجات النارية المستعمله، وكيف العادة غادي نصور لكم ارخص موتور في السوق واغلى موتور في السوق، وغادي نصور لكم حتى الاجواء ديال الخدمة ديال كيفاش كدوز باش نقربكم اكثر. المهم فقنا مع 6 ديال الصباح مشينا للسوق. هنا كانت الدخلة ديال السوق، وهنا غادي نوريكم البلاصة اللي كنحط، حيت بزاف ديالكم كيسولوني فين كنحط السوق السبت. المهم هذه هي المقاطعه، هنا كاين ال marché حدا مالي الحوت، في الباب ديالو راه en face ليه كاين البلاصة ديالي اللي هذه. المهم من ورا ما وريتكم بلاصة غادي نمشيو دابا نفطروا. خدينا كيف العادة انا ويوسف مسمان اتاي وفطرنا، وغادي نمشيو دابا ناخذ شي سلعه كانت خاصاني. هاد الميك هذه راه كنت خديتها البارح جمعتها، غادي نزيد عليها شي حاجة يلاه بانت ليا كاينه اليوم. والصراحة الحرارة اليوم راه كانت بزاف ديال بزاف، المهم راه النهار داز صعيب وصعيب بزاف. هنا راني خديت السلعة ديالي اللي كانت خاصاني، غادي نمشي كيف العادة نتخالص معاها باش نمشي مباشرة للبلاصه ديالي نفرش. ولكن قبل ما نفرش اليوم غادي نديكم للسوق باش تشوفوا الماطر. ودابا الاخوان من بعد ما هزينا السلعة ديالنا غادي نمشيو نشوفوا الرحبه ديال الماطر ونشوفوا واش لقاو لكم شي موتور مزيان. وكيف العادة غنحاول نصور لكم ارخص موتور في السوق واغلى موتور في السوق. وباش الخوت نقربكم من الاجواء ديال السوق اكثر، غادي نخليكم تسمعوا الصوت ديال السوق والرحبه كيف ما هي. سالينا يا خويا. سالينا صاحبي هذا. سالينا صاحبي هذا. 146، هذه راه 146 الشباب اللي تيقول فيها مولاها، كتبان ليا نقية. المهم 146 هذه. سالينا خويا هذه 50. سالينا صاحبي هذه 48، هذه 48000. هذه 44، 29. شي ثمن ديال البيع ليها مزيانة؟ عطاوني فيها 18، ولا عطاوني 18. صغيرة شوية. 700 هذه قلبت. ما طالع لك الصورة خاص تشد لك السمش. انا درت ليها فيديو كاع. هادشي اللي كاين الخوت. الى عجبكم بحال هذا المحتوى نبقى ديما مرة نمشي للمطار طوموبيلات ونصور لكم اثمنه وداكشي. المهم كيف العادة ما تنساونا بشي تعليق شي commentaire باش تموتيفيوني نزيد نعطيك اكثر، وكيف العادة تهلاو ليا في راسكم.